هلا على الفرن. هلا قاعدة سخنة. باقي عندي اخر شيل الراس. هلا قطعوها بالشكل اللي بدكم اياه انتم. انا رح اقطعها دوائر وتكون معي شوي سميكة. صينية مثل هاي، ورقة زبدة. هلا حبلش وزعهم بالصينية عندي. ان شاء الله يوسعوا كلهم. هلا والباذنجان على الشوي قد ما كانت الحبة كبيرة بتصغر. هلا بدي ادهنهم بزيت نباتي. دهنوهم بالزيت كتير منيح لحتى الباذنجان يشرب الزيت ويطلع معكم كتير طيب. هلا عم بدهنهم كلياتهم. هلا دهنوهم على الميلتين كمان، من هاي الجهة ومن هاي الجهة. من بعد ما دهنتهم بالزيت هلا حرش عليهم رشه من الملح. عندي الفرن مثل ما انكم شايفين عم يحمى. هلا رشه صغيرة من الملح. هلا رح فوتهم على الفرن لدرجة حرارة 200 على وقت 30 دقيقة. تعالوا معي. هيدي عندي البطاطا ال wedges، فركتها بالسيف كتير منيح لحتى تخلصت من التراب يلي فيها. مثل ما انكم شايفين يعني ما فيها تراب ابدا ابدا. هلا رح ارجع اغسلها مرة تانية كمان وارجع افركها بالسيفة. شايفين؟ هاي الطريقة بتخلصوا من كل الوحل يلي فيها. إذا بتنقعوها كمان بتخلوها منقوعة بعدين ما تقشروا الباذنجانات وتشفوهم، بنصحكم هيك أسهل. حاول ارجع اغسلهم اكثر من مرة. هلا بدي بلش اقطع فيها، اقطعوها بالنص 3 ضربات بهذا الشكل، خلوها تطلع معكم سميكة او انتم كيف تحبوها اعملوها. هاي وحدة، هاي عندي الحبة كبيرة، برجع باخذ وحدة كمان هيك، بسم الله. من بعد ما غلت عندي المي هون، هلا حسقط حبات البطاطا اللي قطعناهم مع بعض. بتخلوهم على النار لمدة 5 دقايق مش أكتر، بس لحتى تستوي عندي شوي صغيرة، وبرجع بنشفهم من المي. خليكم معي وحطوا like لوصل معي لهون. هلا حجيب عندي البطاطا من على النار، بسم الله. شايفين؟ سلقتها لمدة 5 دقايق بس. هلا حصفيها عندي هون بالمصفاية، ورح افتح فوقها المي، بسم الله. نار. شايفين عندي حبة البطاطا ما استوت، بس بفوت فيها السكينة بتفوت فورا. شايفين كيف؟ فاتت. سخني بعدها، بسم الله. هلا بخليها تصفي على مهلها، وانا بردتها بالمي البارده. اهم شيء تبردوها بالمي البارده لحتى تطلع معكم الحبة بعدها مثل ما هي، مش مخبصه. تعالوا فرجيكم. شايفين كيف كل حبه واختها. هاي الباذنجانات هلا طلعتهم من الفرن، بس بعد ما استوى عندي. تعالوا شوفوا هلا هاي الباذنجان رح ارجع ادهنه زيت مرة ثانية كمان. بسم الله. شايفين؟ خليني افرجيكم كيف طالع. شايفين بعد ما قعد عندي بالفرن لمدة 10 دقايق تقريبا، طلعته وبرجع بدهنه زيت كمان مرة تانية. دهنوه على الميلتين. هاي عندي البطاطا هون. وهلا على الفرن. صينية هلا نحط عليها ورقة زبدة كمان. برجع عندي حبات البطاطا رح افردهم بهذا الشكل. بسم الله. هاي البطاطا عندي هون جاهزة، هاي عندي البهارات هلا حنضيفها مع بعض. عندي هون ملعقة اوريجانو، وعندي هون توم البودرة ملعقة كبيرة كمان، برجع عندي هون بهار الماجي، برجع عندي الكاري نص ملعقة، وعندي هون بهار الاسود وملح ملعقة كبيرة. هلا هالمكونات كلها، اذا عندكم كمان بصل بودرة حطوا لها. هاي المكونات كلها حطيتها هون. بسم الله. هلا حارجع عندي شوي من زيت الزيتون، رشة صغيرة من زيت الزيتون، ونخلطهم، نخلطهم كثير منيح لحتى البهارات تصير بقلب البطاطا كلياتها. بسم الله. يا عيني الريحة رائعة. بسم الله. شايفين؟ حطيت بس زيت زيتون مش أكتر، حتى ما كترت. هلا بدي فوتها على الفرن لمدة 45 دقيقة على درجة حرارة 200. تعال. هيدي الباذنجان هلا طلعته من الفرن، شوفوا لي على هذا المنظر. هلا بدي انطر ال wedges لحتى تصير وحفرجيكم النتيجة، تعالوا معي. هيدي البطاطا طلعت من الفرن هلا بعدها سخنة، باقي عندي اخر مرحلة يلي هي التذوق. لازم هلا دوق واعطيكم رأيي خاصة بهيدي حبة البطاطا بعدها سخنة كتير. نسينا الثوم. قولي لي عايزة قلبي انا ما اكلها.